السلام عليكم خوتي، مساء الخير عليكم، صحة صيامكم، ربي يتقبل منا ومنكم. الساعة راهي 9:58، درجة الحرارة هي 23 درجة. رانا عند ستاد جديد، ستاد كبير، متوجهين Cité Nigrane. واحد الناس في ال commentaire وصوني على Cité Nigrane، ميشقاش ذكر الاسماء. ان شاء الله قاع تكونوا بخير على خير، وربي يحفظكم وربي يخلينا ان شاء الله بعضنا بعض. ما تنساوش خوتي عاونوني بال like. نتوجهو Cité Nigrane الى قدني الوقت، parce que la batterie اللي شوية faible. الى قدني واحد الاخ فاني وصاني على Cité Police، قال لي Cité Police، ما كاينش مشكل. Cité Nigrane هودو منا احسن باش نخرجو direct. واحد الاخت شت commentaire دروك، دخلت للدار صليت، شت في ال commentaire في الفيديو اللي طلع عليه، طلع البارح. شو في ال commentaire قالت لي الفيديوهات هاتي، قالت لي سوف تبقى للاجيال القادمة رغم انها قصيرة ولا sais pas، هكا حاجة قصيرة ولا sais pas، مانيش عاقل. ولا بارك الله فيك اختي، بارك الله فيك على هاد المجاملة هادي، نبي عليك 20 sur 20، انا نعطيك 20 sur 20. بارك الله فيك، مرحبا بك ثاني، راكي جديدة معنا، مرحبا بك، مكاش مشكل. كما قلت لكم خوتي كاع اللي راه يكومونتي معايا، كاع اللي راه يدير لي like، اللي راه abonné، كاع ان شاء الله تكونوا بخير، ربي يحفظكم، تصوموا ان شاء الله بالصحة. ايوا اختي، ها كارتيك، كارتيك، كارتيك البريمه اللي قلتي لي عليه. اليوم climat نهار شباب، اليوم نهار سيليما، كي يكون نهار مغيم هكا كيما رمضان ما ندخلش. داركم كي يكون نهار هكا شباب ما ندخلش للدار، ما نقعد برا نخدم. نهودو منا. parce que السخانه هي اللي تعيي الانسان، هي اللي تعيي بنادم. Côté نحيي كاع خوتي كاع من الفتحي خويا بيبا اورون tonton تواتي بالقاسم Cité بالقاسم حرية، حرية شراك داير فيها. كاع نحييكم كاع اللي راه كومونتي معايا بلا دوك الاسماء بلا نساء خواتاتي كاع، كاع ان شاء الله تكونوا بخير على خير. كاع ان شاء الله حفظك مشنفة ونعم الناس اللي تقارع لولادها يدي ولادهم. ان شاء الله قاع تكونوا بخير على خير خوتي. راه غي ça fait plaisir كي راكم تكومونتيو معايا. بزاف ناس كيما يقول لك والله غير الناس ça fait plaisir، والله لا ça fait plaisir. Surtout انسان ما نعرفهاش كاع يكومونتي معايا ولا ما ندورش والله. اطلع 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 الصور الله يحفظك. غادي ندور غير هنايا عند البريمان. بن خلدون. من 406. Cité Nigrane. في الطريق، راك في الطريق ولا راك مبلع الطريق؟ مبلع الطريق. واحد عمره ما ساق يعرف هادي. والله stationnement يشوف روحه مستاسيوني حدا l'auto، مزير مبلع الطريق كاع، normal عادي يتبسم وكاع. شحال شباكه كيكونوا الخل عند الديار. تاني راك مبلع حفرة، تاني راك مبلع الطريق. نطلعو la côté، deuxième côté تاع les grossistes، côté تاع les grossistes. يجعل ربي la batterie تقدني برك، هذا مكان parce que مانيش مشارجي غاية. تاع les grossistes هنايا، مواد غذائية، cosmétique، كلشي يتباع هنا. عند ستاد جديد. كما قلت لكم خوتي في هذه la vidéo، اللي عنده اللي يعرف كاش واحد عنده camion Kia frigo يخلي لي في ال commentaire، خصني واحد نكريهم. انا خويا صغير، اللي عنده كاش واحد فاميلته ولا يعرف ولا كاش ناس عندهم هكا quoi من هذوك فريغوات كيا نبغوا نخدموا بهم، نسحقهم. خصنا نحوس على واحد ولا ماستر كيما هذا اللي راه قدامي. ماستر كيما هذا يخلي لي في ال commentaire، parce que la période تاع الصيف نبغي نخدم به. ها les grossistes. باش يقدني الوقت يليق نخرج منه. 60 غران 60 غران 60 غران تم الهدو ستي بوليس. حماية حماية حماية. شوف هاكا مين تفيلمي مين تصور، شو كيبانو الزجر، شو مين دير هاكا كيبانو. ما تقدر كاع les côtés، اللي يكون عندك فن التصوير. روح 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 صاحبي، روح cité police، cité police. خويا في ال commentaire قال لي cité police، بتاع cité police normalement على هادي هي. قال لي لا خير، cité police هادي من cité police صغيرة صديقي. من على الجامع ندخلو ما بين الكرمة والحيط. ها الجامع تاع cité police، إلا راك مصلي فيه ولا يبقى هي دعو ربي. المسجد تاع cité police. ها تناقم غالبك الحاج راه غالبك. يلا خيرة، هادي CFP. راني صايم نيشان خوتي منا. Cité police، cité police، premier côté، deuxième côté، نخرجو.